ما نسمع شيء، وين صوتكم؟ صباح الخير. تم بناءه في عهد الشيخ زايد الأول على إيد ابنه الشيخ خليفة بن زايد بن خليفة. متى هذا؟ هذا تقريبا قبل أكثر من 100 سنة، يعني في هالوقت لا أنتم مولودين ولا أنا مولود. نحن خلصنا شو هالحلوة هاي؟ مو يعرفها. برقع وين برقع وين برقع وين برقع؟ الله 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 الله، يا سلام عليك. خلي يشوفون، صفقوا لها هالنوده، تستاهل على طول. تستاهل يا بس.